ده وهو عمر شكله هيتجوز واحدة تانية. والله لا خليه يندم ويعرف ازاي يتجاهلني انا بالشكل، وانا هتجوز واحد احسن منه 100 مرة. هو فاكر نفسه مين يعني؟ اعملي حسابك علشان هنروح نخطب نجلاء لاخويا عمر يوم الخميس الجاي. وليه ما يخطبش اختي؟ يعني هي اختي وحشة؟ يا ستي هو مش عايز اختك، هو الجواز بالعافية. جهزي انت نفسك بس وملكيش دعوة. يعني اعمل ايه؟ اختار من فساتين السهرة اللي مالية الدولاب؟ انا عندي عبايتين بلبسهم في كل حتة. بقولك محتاجة فلوس عشان اشتري عباية جديدة. بقول ايه، تصرفي حاجة من حد من اخواتك. هو انت كل ما تشوفي وشي تطلبي فلوس؟ قال يعني بيديني فلوس اصلا؟ ده انا قربت انسى شكل الفلوس كان عامل ازاي. يعني ايه الكلام ده؟ انت سمعت اللي اخوك كان بيقوله؟ عمال يقول لها هجيب لك شبكه بالشيء الفلاني وهجيب لك العفش من المكان اللي انت عايزاه. يا سلام يا اخويا، ده انتوا اتجوزتوني ببلاش على كده. يا ستي وانا مالي؟ هو انا اللي هدفع فلوسه وهو حر؟ لا ماليش دعوه. انت لازم تجيب لي شبكه وذهب زيها، وكمان لازم تجدد عفش البيت ده كله. ما هو مش معقول بيتها هيبقى احسن من بيتي. بقول لك ايه، خرجي الكلام ده من دماغك خالص. وبعدين احنا متجوزين زي ما كل الناس كانت بتجوز وقتها. شفتي يا ماما البت اختارت شبكه قد ايه؟ هي حره يا حبيبتي، هي وخطيبها يجيبوا اللي هم عايزينه. تعالى يا محمود، عايزه اقول لك حاجه. بقول لك ايه يا حبيبي، ما تجيب لمراتك خاتم ولا اي حاجه من نفسها. بس يا ماما وطي صوتك لحسن تسمعك. هو انا ناقص وجع دماغ؟ ربنا يسترها عليك يا عمر يا ابني، انت وعروستك. صباح الخير يا جماعه. بقول لك ايه يا ماما، انا الحمد لله خلاص حجزت القاعه اللي في الميدان الكبير. ايه ده؟ انت حجزت القاعه بتاعت الموناليزا دي غاليه جدا. موناليزا ايه؟ اسمها الموناليزا. وبعدين يا مرات اخويا دي ليله في العمر. ليله في العمر؟ اشمعنى انا يعني؟ اخوك اتجوزني فوق السطوح. كل واحد وظروفه بقى. وبعدين اخويا دلوقتي يمكن يشتري لك الموناليزا بحالها. المهم يا ماما، انا بكره اروح انا ونجلاء علشان نحجز فستان الفرح. عايزك تيجي معانا علشان اختها عندها امتحانات، وباباها مش عايزنا نروح لوحدنا. عنده حق يا ابني، بس والله انا مش هقدر. عندك مرات اخوك اهي زي اختك تروح معاكم. طبعا اروح معاهم، ما اروحش ليه؟ عمر اخويا الصغير من النجمه هتلاقوني جاهزه. بقول لك ايه يا ماما، هو انت عايزه صينيه المكرونه اللي باقيه من الغدا؟ لا يا حبيبتي، خديها الف هنا. يا نهار ابيض، ضربات الكوتشي اتفك. انت بتعملي ايه؟ ازاي هتوطي كده قدام الناس؟ استني انا هربطهولك. يا حلاوه، ده كمان بيربط لها الكوتشي. اللي يلاقي دلع وما يتدلعش. جاتنا نيله في حظنا الهباب. يا ناري. شفتي يا ماما؟ وربط لها الكوتشي بنفسه. وماله يا بنتي؟ هو عمر ابني طول عمره جدع، مش احسن ما يخليها توطي قدام الناس؟ يا سلام، انت اللي بتقولي كده. هو محمود جوزي ممكن يعمل كده؟ هو عمر ومحمود طول عمرهم مختلفين عن بعض. ما كانش ينفع يعني عمر يكون هو الكبير وكنت اتجوزته انا وكانت هي تتجوز محمود؟ ربنا يستر عليك يا عمر يا ابني ويكمل لك على خير. ازيك يا عفاف؟ عامله ايه يا حبيبتي؟ اتفضلي. لا يا حبيبتي اتفضل ايه، انا نازله لحماتي اشوف طلباتها، ومن بكره انت تنزلي لها، كل واحد ينزل لها يوم. انا بقالي كتير قوي بخدمها. ماشي يا حبيبتي، طبعا من عيني. بس انا لسه متجوزه بقالي 3 ايام بس. عمر بس يرجع شغل وانا هنزل لها، ما تقلقيش. اتفضلي يا ماما. تسلم ايدك يا حبيبتي. اتفضلي يا ماما. تسلم ايدك يا حبيبتي. عليك كيكه بصراحه وكوبايه شاي يعدلوا الدماغ. لا والله، كل حاجه تعملها الست نجلاء حلوه ومفيش زيها، وانا الحاجات اللي بعملها وحشه يعني؟ ازيك يا ماما؟ عامله ايه؟ ازيك يا حبيبي؟ ازيك يا حبيبتي؟ عامله ايه؟ بقول لك ايه، عايزك تجهزي كده علشان هنتعشى بره النهارده. كل شويه خروجات وفسح وعزومات وداخل وطالع بالهدايا. الصبر من عندك يا رب. اقول لك ايه يا سيف، اطلع بيت عمك واقعد عندهم شويه واتفرج على الشاشه. ده الشاشه بتاعتهم حلوه قوي. بس انا مش عايزه اتفرج على الشاشه، انا عايزه العب. طبعا يا حبيبي، العب براحتك خالص. سلفتي سيطرت على كل اللي في البيت ده. حماتي ما بقاش على لسانها الا نجلاء. ده حتى جوزها معيشها عيشه ملوكي، كل يوم هدايا وخروجات وفسح. يا خايبه، ما كنتيش عارفه توقعي الواد اهو. على الاقل كان ينوبني من الحب جانب. بصي، انا مش هرتاح غير لما البت نجلاء دي تطلق، يسيبني انا ويروح يتجوزها هي. لا بقولك ايه، انت مراتي الكبير، اوعي تخلي البت دي تبقى هي الكل في الكل كده تركنك على جنب. فاكره الشيخ محروس اللي كنا رحنا له لما جوزي كان مزهقني؟ من ساعتها وهو ماشي على العجين ما يلخبطوش. ايه رايك نروح له ونخليه يعمل حاجه للبت دي؟ ايوه روحي معاها، ما تخليش البت دي تنتصر عليكي. عايزه ايه يا عفاف؟ عايزه اعمل عمل لسلفتي، اخليها تتطلق هي وجوزها.
ويتخانقوا ويبقى في بينهم مشاكل كتير. الحجاب ده تحت المرتبة بتاعتها. طب وانا هوصل لتحت المرتبة ازاي؟ اتصرفي بقى، اهو عندك اهو، وانت اتصرفي. حاضر حاضر هنتصرف. اهلا اهلا يا عفاف، نورتيني والله. تشربي ايه يا حبيبتي؟ اعملي لي قهوة، بس اعمليها على نار هادية قوي علشان بحبها كده. ماشي، من عينيا. ماشي يا نجلاء، انا هوريك انا ممكن اعمل ايه. ايه يا عفاف، طمنيني، ايه اللي حصل؟ ما حصلش اي حاجة، ولا حصلت مشكلة بينها هي وجوزها، ولا بسمعه بيزعق لها ولا بيشتمها ولا اي حاجة. ولسه امبارح كانوا بيتعشوا بره. معقول البت دي شكلها متحصنة بقى؟ شكلها كده هي ما بتسيبش المصحف من ايدها ولا بتبطل صلاة. طب بصي، انا عندي فكرة هتخليهم يتطلقوا فورا. بجد؟ طب قوليلي عليها. هقولك، اسمعيني واعملي اللي هقولك عليه بالحرف. مالك يا سيف، بتعيط ليه؟ طنط مراتك طردتني من البيت. ليه طردتك؟ هي كل ما يجي عندها عمو اللي بيجي لها ده بتزعقلي وتطردني من البيت. ايه اللي انت بتقوله ده يا سيف؟ في راجل بيجي عندي البيت؟ ايه ده يا سيف؟ انت برضو قلت لعمك؟ مش انا قلت لك ما ينفعش تقولي الكلام ده؟ ملناش دعوة اللي بيحصل في بيوت الناس. في ايه يا عفاف؟ هو ايه اللي الولد بيقوله ده؟ لا بص يا عمر، انا ماليش دعوة. مراتك عندك اهي، لو عايز تسأل على حاجة اسألها هي. انت جيت يا حبيبي، حمد لله على السلامة. في ايه مالك؟ انت تعبان ولا ايه؟ لا مفيش حاجة. هو في حد كان هنا النهاردة؟ عفاف مرات اخوك وابنها بس، ولسه ماشيين من شوية. في حاجة ولا ايه؟ لا مفيش حاجة، انا هقعد شوية قدام التلفزيون علشان اشوف الماتش، ومعلش هاتيلي كوباية عصير. ماشي يا حبيبي. لا نجلاء محترمة وانا عارفها كويس. في ايه يا عمر؟ انت هتصدق كلام الواد سيف ده ولا ايه؟ ده عيل صغير واكيد بيقول اي كلام